الحياة FM، الحياة FM، زهرة الحياة. جينا اليوم لدار التجهيز on suivi لحكاية السكانير، لان هي طرف التجهيز، هي طرف مهم في الموضوع. جينا المدير التجهيز قال انا المدير المندوب نتاع الصحة اعطاني زوز مواقع، ما قيد من المواقع مش مصالحين لان فيها شروط سكانير، فيها ال masse نتاعها عندها وزن معين. الزوز المواقع اللي عطاهم لي في الغالبة ما يصلحوش باش ما نتحملش المسؤولية نتاعي. المدير قال راني انا ما عنديش حتى مشكلة، نتاع الصحة هو اللي المواقع اللي يختار الموقع ونحن نكونوا حاضرين. يلزم لم الاطراف الكل، الصحة والتجهيز هما اللي الاطراف المهمين في الموضوع ومربوطين بوقت معين. نحن ماناش نراو في معناها مرتاحين لان فما وقت معين ما كانش الهيبة هذه نتاع السكانير راي مش تتم. الحياة FM، الحياة FM، زهرة الحياة.